بسم الله الرحمن الرحيم والآديات ذبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نكبا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لسعيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحسن ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.